رحيمي، تصريح بعد المباراة. والحمد لله، كنبغيو نشكروا جميع اللاعبين اللي صراحة تقاتلوا على هذه الميداليه. هذا هو، كنا طامعين في محسن ولكن قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله، بقينا مركزين لين اخر مباراه. كنبغي نشكرهم كاملين على طول البطولة هذه، على القتالية ديالهم. كنبغي نشكر المسؤولين والطاقم التقني ولا الطاقم الطبي اللي سهروا على هذه الميداليه اللي حققناها. كنبغيو نهديوها للشعب المغربي، وعاش الملك. أكيد عاش الملك وعاش كذلك الجمهور المغربي الذي تابع المنتخب الوطني المغربي. سفيان رحيمي هداف ديال الاولمبياد بالثمانية ديال الاهداف، وموسم استثنائي بكل المقاييس لهذا اللاعب العصامي اللي بنى نفسه بنفسه. انا نبني الكلام ديالي مع سي محمد ونكمل الفكرة ديالو. فكتكون عندك اختيار ثلاثة اللاعبين، خص يكون يعني اختيار موفق، لانه باش انك كتختار حارس مرمى، وكنعرفوا دور حارس المرمى في مباريات اللي هي كبيره، كذلك ظهير ايمن، وكنعرفوا الدور ديال كره القدم الحديثة ديال الاظهره، وخصوصا ان حكيمي من احسن الاظهرة اللي موجودين في العالم كذلك.